عليكم. معكم اختكم خديجه من قناه جمالك الطبيعي مع خديجه. نبداو قبيله في الفيديو باش ما نطولش عليكم. حنايا عندنا الاطفال ديالنا مام حنا الكبار دي فوا دوكا فصل الخريف اي كامل تحكمنا لا غريب يعني الانفلونزا ولا البرد سورتو لي بيبي. انا بنتي كان عندها ان موا ملي مرضت لي كما نقولوا حنا حكمتها السعله وضربها الهواء وهبطوا لها هذيك لي كلاغ سي بوغ سا بدات تسعل واستعملت لها ديك لاموش اللي جبدوا فيها حاشاكم يعني من نيف ولكن ما لقاتش عليها نتيجه حتى ورات لي جوستي هذه الوصفه ويعني لقيتها رائعه جدا. راح نحي كامل لي كلاغ هذوك اللي يهبطوا من الانف للرئتين سي بوغ سا البيبي يبدا يسعل ودي فوا حتى نضطروا ندخلوه يعني لوبيتال باش كيما نقولوا حنايا يعملوا له كيفاش يسموها يا ربي لايغوسول باش يجبدوا له هذوك لي كلاغ. مي نو غير تشوفي البيبي ديالك ضربوا الهواء بدا شويه يسعل حاشاكم يعني عنده افرازات في الانف ديالو تكون لزيجه. ننصحكم بهذه الوصفه، هي وصفه رائعه جدا. انا اللي هاني نستعمل فيها لبنتي دوك نوريها لكم. هي بزيت الزيتون يعني يكون زيت الزيتون حر يعني اصلي بزيت الزيتون والقرفه والكمون. انا هنا الكمون غير شويه باسكو استعملته لبنتي. تاخدي هكا كاس صغير توضعي فيه 2 مغارف كبار تاع القرف تاع عفوا تاع الكمون مغارف تاع الحشا ولا عفوا تاخدي ملعقه كبيره تاع الحشا يعني تاع الكمون وملعقه صغيره كيما هذه هاي ليكم صغيره تاع قرفه حتى نص ملعقه على حسب لاش تاع البيبي. تكون نوفوني ما قدرتش تعملها بزاف وتحطي معاهم ملعقه تاع عسل. انا هذه تقطر باسكو درت لها عسل الحر. ها هي هذا الفنجان كان معمر ها حتى لهنايا ولا غطيته لبنتي سمانه راح لها كامل هذاك الهواء والنيف تاعها كامل تنقى ولا ما تسعلش وراحوا لها هذوك لي كلاغ اللي هبطوا لها الرئتين تاعها. ما اضطريتش نديها حتى طبيب الاطفال ما ديتهاش في اسبوع. نتيجه رائعه باسكو كان الابن ديالي اللي دوكا عنده اوناني يدمي عنده عام ونص مرض لي وما عرفتش هذه الوصفه. بديت نديه من طبيب لطبيب وندخلو السبيطار يديروا لا يغسل بقى لي هكاك حتى قريب 3 موا. في بنتي نوني جربت لها هذه الوصفه رائعه جدا. كنت يعني استعملوها في الليل وضعي معها ملعقه تاع حسل انا تكون فيها الحسل الحر وحركيها مليح مليح ولا ديريها على عندك ميكرووند ولا ديريها تسخن فيه وعطيها. ما تعطيهاش بالطبع هذا الخليط هذا اللزج نو صفيها. حاولي يعني قدر الامكان انك تمدي لها غير زيت الزيتون تكون تشربت بالكمون وشويه تاع القرفه والحسل باش تجيها حلوه واعطيها ذوقيها. اذا كان بيبي نوفوني ولا انا كنت نمدلها هكا هذه مغرف في النص. الا كانوا من 3 موا طلع اعطيها مغرف واحده صباح واحده 12 وواحده في الليل. جربوها لمده اسبوع ورايحين تدعيوا لي باسكو وصفه مجربه كانوا يستعملوها جداتنا جداتنا في البكري. وفي الاخير اذا عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تعملوا لي جيم للفيديو وتابونيو في لاشين ديالي وتبارطاجيو الفيديو باسكو هذه وصفه رائعه باش تنفعوا بها جميع السيدات ما كاش لي البيبي تاعها ما ضربوش الهواء. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.